السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب الصف الأول الثانوي، تحية طيبة وبعد. مستر أحمد رجب معكم إن شاء الله، ونتمنى بإذن الله تعالى إن نكون موفقين بإذن الله تعالى. إن شاء الله النهاردة هنعمل ريفيجن على الجزء المطلوب منكم اللي هو سكند لو اوف نيوتن والسيركلر موشن وجرافيتيشنال فورس. أولا يا شباب، نظام المنهج عندكم خلاص، أو نظام الامتحانات عندكم بقت نظام للتشوز. فانا هجيب كام سؤال كده تشوز نحله مع بعض باذن الله تعالى. اولا بيقول لك choose the correct answer. number 1 if acceleration due to earth's gravity on earth equal 9.8 meter per second square. G gravitational field intensity equal 6.67 by 10 power negative 11 newton per meter square by meter square per kilogram square. Radius of earth equal 6.36 by 10 power 6 meter. So the mass of earth equal space kilogram. ومديك شوية choices او مديك شوية اختيارات. اولا يا شباب، هنا لو جينا بصينا الراجل عايز الماس. احنا خدنا قانون يقول لك ايه لما اجي الاقي كلمة general gravitational field او اللي هي بيسموها الاكسلريشن due to gravity. الجي equal جي ام اوفر ار سكوير. انا عايز اجيب الماس، طبعا انا راح اعمل كروس واجيب الجي ام كابيتال ايكوال جي ار سكوير، يبقى بالتالي الام ايكوال جي ار سكوير اوفر جي. هبدا من خلال التعويض عوض بسيط، يعني جي سمول اللي هو الاكسلريشن جي 9.8 باي الار سكوير اللي هو الراديوس اوف ايرث ايكوال 6.36 باي 10 باور 6 كلها سكوير، واعمل ديفايد على الجنرال جرافيتيشنال كونستانت ايكوال 6.67 باي 10 باور نيجاتيف 11. احسب الفاليو دوت، الاقي في الاخر هيطلع معاك 5.94 باي 10 باور 24 كيلو جرام، وده الماس. يبقى الاجابه بي. question number 2 a planet of mass 4 times that of the earth and its diameter is double that of the earth. If the weight of object on the earth is 200 newton, so the weight of object on this planet equal space newton. الراجل بيقول لك هنا ومدي شويه تشويسز اختيارات. اولا الريشيو، طبعا هنا الراجل بيقول لك ان الماس بتاع الكوكب 4 امثال الماس بتاعت الارث، يعني الام ايكوال 4 تايمز ام ايرث. الدايمتر بتاع البلانيت كمان دبل الدايمتر بتاع الارث، يعني الار بتاعت البلانيت ايكوال الراديوس اللي هو دبل الراديوس اوف ايرث، لان يطبق الدايمتر بيطبق على الراديوس. يبقى الراديوس بتاع البلانيت دبل الارث، يبقى بالتالي الراديوس بتاع البلانيت هيبقى دبل الراديوس اوف ايرث. عايز الويت بتاع الاوبجكت على البلانيت. احنا خدنا قانون يقول لك ان الجي ايكوال جي ام اوفر ار سكوير. الريليشن بين جي سمول اند ام از دايركتلي بروبورشنال اند انفرسلي ويز سكوير اوف راديوس. يعني لو انا حبيت اعمل كومباريزون بين الجي على الارث والجي على البلانيت، الجي على البلانيت اوفر الجي على الارث هتبقى ايكوال الماس، لان دايركت الجي بتاعت البلانيت تبقى ايكوال الماس بتاعت البلانيت على الماس بتاعت الارث باي وانفرسلي مع السكوير اوف راديوس، يعني هتبقى باي الار اي سكوير اوفر ار سكوير، لان الريليشن انفرس. يبقى الجي اوفر الجي ايرث ايكوال الام بلانيت باي الراديوس اوف ايرث سكوير اوفر الماس بتاعت الارث باي الراديوس اوف بلانيت سكوير. وابدا اعمل تعويضات يا شباب. يبقى الجي اوفر الجي ايرث ايكوال الام اشيلها واكتب مكانها ال 4 ام ايرث، هشتغل اجابتي كلها بدلاله الارث. يبقى 4 ام ايرث باي الار ايرث سكوير تنزل، الام ايرث تنزل، والار اشيلها واكتب مكانها 2 ار اي اعمل لها سكوير، يبقى معناها ال 4 ام اي باي ار اي سكوير اوفر ام اي 2 ار اي سكوير، واحسب الحسابات بتاعتي اطير الام اي مع الام اي واطير ار سكوير مع الار سكوير، هيبقى لك 4 اوفر 4 هيطلع ريشيو 1. يبقى بالتالي الجي بتاعت البلانيت ايكوال الجي بتاعت الارث. وطبعا خد بالك من حاجه، انا لو حطيت ام هنا وام هنا يعني ام مع جي، ام مع جي وام مع جي، يعني ام جي اوفر ام جي اي، في الحالتين هيبقى الويت، يعني الويت بتاع البلانيت على الويت بتاع الارث هيبقى ايكوال 1 اوفر 1. يبقى الوزن الاوبجكت على البلانيت هو نفسه الوزن الاوبجكت على الارث، يعني الويت بتاع الاوبجكت على البلانيت ايكوال 100 يطلع 200 نيوتن، يطلع الاجابه 200 نيوتن. Number 3 a mine is at 500 meter deep below the surface of the earth. Find the acceleration due to gravity inside that mine, giving that G equal 6.67 by 10 power negative 11, radius of earth equal 6.36 by 10 power 6, mass of earth equal 5.98 by 10 power 24 kilogram.
الماين طبعا فكره الماين المناجم، احنا لو جبنا اوبجكت وحطيناه في الماين ده يا جماعه، في الحاله دي هيبقى الديستانس بتوين الاوبجكت الموجود في الماين دوت وسنتر اوف ذا ايرث ديكريز. واحنا اتفقنا قلنا ان جي ايكوال جي ام اوفر ار ار سكوير لو الكلام دوت كان موجود على السيرفيس اوف ايرث. لكن لو انا نزلت في الماين الراديوس هيقل، يعني distance between object and center of the earth هيبقى ديكريز. طيب ديكريز ازاي؟ هيبقى عباره عن الار اللي هو الراديوس بتاع الارث ماينس ال اتش. يبقى معنى الكلام القانون هيتعدل، هيبقى جي ايكوال جي ام اوفر ار ماينس اتش باور 2، واعوض تعويضاتي الجي اللي هي جنرال جرافيتيشنال كونستانت 6.67 باي 10 باور نيجاتيف 11 باي الماس اوف ايرث ايكوال ايكوال ال 5.98 باي 10 باور 24 كيلو جرام اوفر الراديوس اوف ايرث اللي هي 6.36 باي 10 باور 6 ماينس الهايت او الديب اللي هو او الدبث اللي هو 500 ده، يبقى كل دوت باور 2. احسب الحسبه بتاعتي هيطلع معاك في الاخر الجي ايكوال 9.86 متر بير سكند سكوير، يبقى الاجابه سي. نمبر 4 if the distance between the center of two masses decreases to its half. لو المسافة اللي بين السنتر اوف تو ماسز ديكريز هاف يعني قلت للنص، and each mass وكل كتلة منهم انكريز دبل، يعني المسافة قلت للنص والماس بتاع كل واحدة منهم انكريز دبل. احنا قلنا ان الاف ايكوال جي ام ام اوفر ار سكوير. معنى الكلام الجي كونستانت زي ما هي، الماس بتاع كل واحدة منهم انكريز دبل، يعني اصبحت 2 ام والثانية اصبحت 2 ام، يبقى تعمل لهم باي يطلع لك 4 ام ام اوفر الار كمان انكريز دبل او ديكريز هاف، يعني اصبحت بعد ما كانت ار اصبحت هاف ار، يبقى الجي 2 ام اوفر هاف ار باور 2. طبعا تيجي تحسب هيبقى جي ام ام تنزل معظمه مكرمه والار سكوير، وهيبقى لك الام بقت 2 باي 2 يبقى فيها 4 فوق، وهيبقى لك تحت كوارتر. طبعا ال4 ديفايد كوارتر يبقى ايكوال 8، يبقى القانون بعد ما كان اف اصبح معاه 8 جي ام ام اوفر ار سكوير او اصبح 8 اف، يبقى انكريز 8 تايمز، يبقى الاجابه ايه؟ نمبر 5 the ratio between the universal gravitational constant on the earth to that on the moon is كام؟ نقط يونيتي. اولا يا جماعه general gravitational constant doesn't change at any place، في اي مكان في الارث في المون في الصن في اي مكان الجنرال gravitational constant ده يا جماعه is universal constant ثابت كوني doesn't change، يبقى الريشيو في الارث على المون تبقى constant يعني تبقى equal to 1 او equal to unit، يبقى الاجابه سي. Two bodies of mass m1 and m2 and the distance between them is r. If the mass of the first body is doubled and the distance between them is also doubled, the force of attraction force between them. بيقول لك لو انا عندي two masses m1 و m2 الديستانس اللي بينهم r والماس الاولانيه بقت دبل و and the distance between them is doubled. طبعا القانون عندنا بيقول لك ان الاف ايكوال جي ام ام اوفر ار سكوير. الجي كونستانت، الام اصبحت دبل الام الاولانيه يبقى 2 ام، الام 2 ما اتغيرتش تنزل ام زي ما هي اوفر الار كمان انكريز دبل، يعني بعد ما كان ار اصبح 2 ار اعمل لها سكوير، هيبقى معناها ان جي 2 ام ام اوفر 2 ار باور 2 يعني 4 ار سكوير. اجي اعمل السمبليفاي بتاعي هيبقى لي هاف، يبقى معناها ان الاتراكشن فورس ديكريزز تو اتس هاف، يبقى الاجابه سي. نمبر 7 two ball of masses 8 kg and 20 kg. The distance between their centers is 0.2 meter. If the universal gravitational constant is g, so the attraction force between them equal space Newton. اولا الراجل طبعا احنا اتفقنا ان الاف ايكوال جي ام ام اوفر ار سكوير، الجي ما جابليش سيره عنها وقال لك الرمز بتاعها جي وخلاص، يعني هيشتغل بدلاله الجي. الجي تنزل زي ما هي، الام ب 8 باي الام الثانيه ب 20، يبقى جي باي 8 باي 20 اوفر الديستانس 0.2 باور 2، واحسب الحسبه بتاعتي هيطلع في الاخر 4000 جي، يبقى الاجابه بي. نمبر 8 if the product of centripetal acceleration of body that moves in circular path and the radius of the path is 16 meter square per second square, that in the tangent velocity will be equal meter per second. 4 ولا 8 ولا 16 ولا 32، مديك شويه تشويسز الاختيارات اللي قدامك ديت او التشويسز ديت الاختيارات. اولا الراجل بيقول لك هنا ان سنتريبيتال اكسلريشن الاي ايكوال بي سكوير اوفر ار، طبعا مديك البرودكت اوف اكسلريشن اند راديوس يعني اي باي الار. لو انا جيت عملت كروس هيبقى الاي ار ايكوال بي سكوير.
طبعا يا شباب الاي ار اللي هو عباره عن 16 يبقى الفي سكوير ايكوال 16 وبعد كده اجيب السكوير روت لل 16 ايكوال 4 يبقى الفيلوسيتي هتبقى ايكوال 4 متر بير سكند. الاجابه ايه. Number 9 two object A and B move on the circumference of circle with the same velocity where MA equal to MB. So the acceleration with which A moves is not that with which B moves. بيقول لك هنا انا عندي two bodies move in circular path ماشيين في مسار دائري. اتفقنا ان اي جسم يمشي في مسار دائري is affected by centripetal acceleration وال A equal V square over R. يعني factors affecting on centripetal acceleration عباره عن square of velocity ودي بتبقى دايركت والراديوس ودي بتبقى inverse يا شباب. طبعا الماس بتاع الاوبجكت doesn't affect on acceleration. يعني ايه الكلام ده؟ يعني الفلوسيتي ثابته والراديوس ثابت، الماس هو اللي اتغير، الماس ما بيأثرش في الموضوع في حاجه، يبقى بالتالي بلاقي ان الاكسلريشن هنا في الاي هتبقى زي البي لان الاثنين ليهم نفس الار وليهم نفس البي، يبقى doesn't change، يبقى الاكسلريشن ايكوال تو الاي ايكوال بي، يبقى الاجابه ايه. نمبر 10 a body moves along circumference of circle where it covers quarter cycle in 0.2 second and makes a displacement 8 square root 2 centimeter. So tangent velocity equal space meter per second. ومديك شويس الشويسز او الاختيارات دي. اولا الجسم لو انت جيت بصيت كده عليه عمل كوارتر سايكل ان 0.2 سكند، يبقى انا دلوقتي هجيب البريودك تايم بتاعي. البريودك تايم بتاعي ايكوال تي اوفر ان. التي سمول اللي هو التايم كله ب 0.2 اوفر كوارتر، اجي احسبها هيطلع 0.2 ديفايد كوارتر يبقى فيها 0.8 سكند. بما ان الاوبجكت دوت عمل كوارتر سيركل يعني هو اتحرك من البوينت A لغايه ما وصل للربع الدايره، وصل لبوينت B يبقى عمل ربع دايره اكنه عمل ربع رغيف. الربع الدايره دي او ربع الرغيف دي يا جماعه المسافه اللي قطعها ديت اللي هو شورتست ستريت لاين دوت الديسبيسمنت. طبعا خد بالك ان هو لو احنا جينا رسمنا الدايره بالشكل اللي مرسوم قدامك دوت وده الراديوس وده الراديوس، الديسبيسمنت هيبقى 8 سكوير روت 2. طبعا اطبق بيثاغورس يبقى الار سكوير بلس ار سكوير ايكوال ال 8 سكوير روت 2 باور 2. يبقى الار سكوير بلس ار سكوير ايكوال 2 ار سكوير، يبقى ايكوال ال 8 سكوير روت 2 اعمل لها سكوير هيبقى 64 باي 2. طبعا طاير ال 2 مع ال 2 هيبقى لك الار سكوير ايكوال 64، اروح جايب السكوير روت يبقى الار ايكوال 8 سنتيمتر، وطبعا السنتي اروح محولها لمتر يبقى الار اعمل ديفايد على 100 يبقى الار ايكوال 0.08 متر. جبت الار وجبت البريودك تايم، اقدر اجيب التنجنت فيلوسيتي. الفيلوسيتي عباره عن 2 باي ار اوفر التي اللي هو السيركمفيرنس اوفر بريودك تايم، واروح معوض ال 2 باي 3.14 اللي هي باي 0.08 اللي هو الراديوس اوفر 0.8 اللي هو البريودك تايم. تيجي تحسب الحسبه بتاعتك هيطلع معاك 0.628 متر بير سكند، يبقى التشوز بتاعك نمبر بي. طبعا اتمنى ان اكون وفقت معاكم. معلش انا بضغط كده على الايه يعني بجاوب بسرعه بحيث اني اعمل ضغط بس الفيديو يبقى الوقت بتاعه قليل عشان ايه اقدر ارفعه بسرعه وتبقى العمليه سهله معاكم على اليوتيوب او معاكم على الواتس. بالتوفيق يا شباب وربنا معاكم ان شاء الله، والفيديوهات الثانيه لاحقا باذن الله تعالى. جود لك.